اسما إثما أجدودي عزان تيمنسيوين نون تيوافولكي ذفرة أركون سبراك خسيس نغسا نمسكير نمزروي تيكلتاد أن يلك من خلا ديان ووريك خثار غيوريك نينامورن لي فلنتيميتار غبراز نسوين جم أمسغان التصوف زغ القرن ويستام دمراو التيجان الحسن اليوسي ودم مقورن نوجاج اللي يسمون غير الفقه التصوف دو سوينجم أسرتان يتيوسان ستوغت نتو سنانس دو تورينس تسكلانت تميتار اللي في الغسوينجم نتيزيان اللي غيدر تيزي اللي استضفارن ما من كسيورا وجاج هذا مقران الساغنس غمزروين سوينجم أمسغان نتمازيرتنخ ما منك سيوس غسكيرنو مزروينو سوينجم دوسنا ختنا زيرتنخ أنسلا يتوقع نمرزوتن لينيال كامنين دوارات ننس دين غميس ننس. سيدي الحسن بن مسعود اليوسي عالم من علماء المغرب. سيدي الحسن بن مسعود اليوسي إقامتسان غيماسان المغرب غي سكواسن 1600 إسكواسن 1600 نغتزاساتو ويس مراودسا نقار ديوشكي غيا وزمز لي غورس السواتيزي غاكودان الزريغ المغرب توك تغاوسي وين هرشنين توك تيما غنفما يزلين مريوي أبطو نغد الحكم نتمازير غاكودان اليوسي تكات ندارس يتمزايس السلطان مولاي رشيد جولا مولاي اسماعيل اليوسي كاتيني شقا غوزرف قبيلة تيتيوسي هي قبيلة يعني لها اعتبار كبير ولها شأن. تقبيلة نايتيوسي تقاد تقبيل داري لوا تيكبار مقر سلاحيا ناكو ما يزلي الناحية العسكرية اللي زريتو تيماغن ارغيس نبدر إيماغ لي زريد الودايا جولا مكليت سكرا تيريس فومنو قال مولاي اسماعيل مقاريس نتاتي ستنياون راه غيسكرا تفكيسانينس دير باب نيغد سلاحنسي يومنو قال هاكودان تيكيات غتي قبيلين اللي قالين نفوس جمنو قال مولاي رشيد هاكودان فاز ما غندي من زاغ نيغد المنافسين بالنسبة للأعلام أعلام المغرب وخصوصا غما يزلين ولي تيوسانين نيغد الأعلام المغرب سلاحينا كولي تيوسانين غوساتو نيان زمراو هجرية اللي بدات حضار تاوك تايتنو مزروي حضر نديزتو تويد تيوسانين الأعلام دارت الرمز يانسن ديال الخصوصيه غمزروين تمازيرت نخل المغرب تمايز لين تاوسنا زتادلسا إلين غويتك شمنين الخصوصيا اعلام هاد المغرب إلين جيز نوليد نكرنين غي قاماتن نغد المجال القروي سلاحيا ناوك غي درارن ارقيس نبدر ويد الاطلس مزين زون المختار السوسي دي درارن اطلس انا ماس زولي فكرنيني وسوين قما مغربي زو مزرويا مغربي يوز مباهرة مقورن لي بدايت تيكوتايا مزروي المصادر ماينوتن جوين غسا ارقيس نبدر يان غيز موناد ابو علي الحسن بن مسعود اليوسي لي ميطاد ولا صنصي يتقبيلت نايت يوسي للسني كانت تشكاد غمزوارو تقبيلت نفرقلا غملويانيكي قبيلة ايتيوسي التي كان موطنها الاول في قبيلة فركلة بملوية العلوي. يعد أبو علي الحسن اليوسي من أبو علي الحسن اليوسي إيقاين مكراتني العباقرة المغرب لتياو السنين غوساتو نمراو زيان هجرية الثاني لو الغوس كواسن 1040 غير الهجرة غياوض غارة منزال يعتيسك باباسي الكتاب هي تيزي مزين. هذا الرجل خرج صبيا وصغيرا من أرجازاتي فات تمازيرتنس تيزي مزين فات زايت اللي غدرو بانو ماسان غي قامات تقري درارن اللي تسوس من الظروف فات زايلك متوقت المراكز العلمية غير أطلس أنا ماس سلاحيا نوك المدرسة البكرية اللي غيزري سموز تين زمراو سكواز نطيغري جوضوف يعني التحصيل اللي غدي فاغ إيكاكي سامسان دوس الماد الفقيه جوم سوينجم داري لا المتون النصوص الفتاوي ما سريت نقدزا إماسان نغرمان ومن الفتاوي ما يضاهي به علماء الحواضر. كان شديد الخجل فكان يعني يفر أو أنه كاتينا ربع ريت تيشام ديكاتنا بزايد تاكي الكتاب ارتيزي لي تموتي الناس ترحم ربي المتاد اللي بارا يسي غمان تغاما يسبارا
تغاوسا لي تجانا درس عزو تيغري ام كليستوني كي غيسي زور اللي غيحصل القران الكريم فداتي الصافت باباس استغرمت نسيجي الماسة فديت بعتي غرينس يجيو الماس الزاويه الناصريه تمكروت غتاسكي وين زاكورا الناصرية بتمكروت يعني في نواحي زاكورا. لكن لما توفيت أمه كان ذلك صدمة في اللي غتموتي الناس تيا دارتي هاد الصدمه باهرة مقورن غتودرتنس إيديانتي كنيني غتزايا المنعطف باهرة مقورن اللي تجانا يسان ستيت نغد الحقيقة فات زايك تازكا نتيغري نغد زومضيلي بنو مسان غيا تيزي اللي غتندارس كانتو قلت نمودو تنتو السنة استغرمت نفاس د مراكش زدوكالا سيجل ماسا تجولا ضرعة تسوس ولا ارتارو دانت إزري غتوك تيغرمان توك تنسيون نمسان أما يزليني سراي كاع من الماد نغد داس الماد ما دارس مايان تقروس رسلوقت الزاوية الدلائية اللي غيكيوريا تيزي ورسات تيخلي أمنو قال مولاي رشيد اللي غيوسي السلطان توقت نيماسان يا ويت نسفاس إغليوسي يا نقيتسن اللي تزاني نستغرمت نفاس. نقل كما هو معلوم علماء إلى فاس فكان من الذين تم نقلهم إلى فاس. خلال هذه المدة أن الحسن اليوسي وقع له غتي زياد الحسن اليوسي إجرايس يوانا ونملاساي زيما سانتي غرمت نفاس سامك اللي جاي يوم حارس اللي ديوش كان غوكاما بنتني كانايت ايت غرمت زايتو ماسان اللي غي جرا يوانا والحزازات سامك اللي نتان سداس نتكا تامر نيوت تيموزغا وريس كوزا كايونز تاغاوسا لي وجانا ايجرو يوم لاساي نيغ الصراع كراس نتان زكرا ايت تيغرمت نفاس غيسو كرانو ملاسايات إيفل تيغرمت نفاس إفاغ ستاسكي وين تيغرمت نصفرو أنسى اللي غري غاما أرتيزي اللي غيموت وسكواسن 1202. هو جاء في عصرين مضطرب عصر فتن وعصر نتان يشكاد غيا وزمزي هرشن أزمزني جماضن نغد الفتن ماش نتان صام كليس نيغ إصدار يسكري وقال يونسيا وانسا قريم ضيلي بنو ماسان زما دارت ميان قري ماسان مقورنين إيان غين مغور نو ماسان مقارز باباس نتان وري غوري عم كلي بدرميان غيد اللي سنينس يسيقاو قرام لي تقيوير ندي ماسان. في كتبه كان أميا لكنه كان صالحا وكان يخالط العلماء. لقد اعتز اليوسي ببداوته وبجذوره الأمازيغية. إكاتي اليوسي إبورز سام كلي جوشكا غوماكا دي بورز ولا زورا نستمازيغ بنتانا إننا فأن بحمد الله كان كل هؤلاء وغيرهم يسألونني وأنا ابن 20 سنة أفبعدما لاح الشيب في عارضي ينفون العلم عني بأني لم أكن في الحاضرة. إيقامس اليوسي سمني جرنس ذكراي ماسانا تغرمت نفاس يسوف غدي والي وناد اللي غيسنينا مازد أماسان وري اللي غار غرمان ماشي لولا غي قامتن البادية. هو عاش في وسط بدوي نتاني درغيا ودغار نتا زكيوين زما داراغي تبايان فتام زايد نس زوكاما إلي نتكران تغاوسيوين لي تجيوي غوكاما أرقيس نتنبدر مازد نتانا البهري تيحشام تجيب درغيد اللي سنينس توك تغاوسيوين لي سبايان مازد نتانيا كوك يا كوك باهرة في الجو نتغرمت زيد رميان تابرات لي غيروري ومنو قال نيض السلطان مولاي اسماعيل غما يزلين تام زايد نس زوكاما أرقيس نتنبدر إيوالي ولي سينا وأما عذري في استثقال الحاضرة نتانا ريسا والجو منو قال وأما عذري في استثقال الحاضرة يعني في عدم انفتاحي على الحاضرة فوجوه كثيرة يعني لها أسباب كثيرة في أني لم أولد فيها. هذا السبب الأول ماشي لول غام كليسينا بل ولدت في الفجاج بين الشيح والريح والشمال والجنوب. غام كليسي رايني مازد تودرت نوغاما تودرت لي تيوسان يتوسكي تودرتي قن سام كليسي كا تودرت تغرمت سام كلي يورا اليوسي تابرات نس فأي عجب إذا حننت إلى مسقط رأسي ومحل أبناء جنسي. تابراتات تلا المكتبة الوطنية تغرمت نرباط تجي السوق تغاوسيوين في سودرة اليوسي لي باه ريس باين تابراتات تجي سولاتي براتي نياضن لستي كان كراس زمنو قال مولاي اسماعيل
شكون الثاني كاتني زعما باهرة جي كاتني شقة باهرة غوزرف يخكا ولاد دي منو قالن زاريت صدار ماياد غتابراتاد تيبراتين ياضنين تيبراتين السيني كان جراس زيقري منو قالن. بسطها في هذه الرسالة وفي رسائل أخرى التي كانت له مع السلطان مولاي إسماعيل، لأنه كان أيضا جريئا وكان شديدا في الحق مع من كان، حتى مع السلاطين، ويظهر هذا في هذه الرسالة وفي غيرها من الرسائل التي كانت بينه وبين السلطان. فكان هذا الرجل فقيها ملكيا معتنقا كاتنا ركازاتي قال فقيه ليوم من سمسسة تيورمت لي كان سوتلي تعربت الصلح الصلاح تيزيل يعطني كاتو درتنس البزايك كلام تار نيض النصيحة يكراي قات مي وين تنبط الدولة المغربية هكودان إلين توك تبراسين توك تيضريسن إلين توك تاوسيوين لي سبايان ماد تامسلايت تلابزا هكودان قراز السلطان مولاي إسماعيل في تشاور مستمر مع السلطان مولاي إسماعيل. هذا الرجل كانت له مشاركة علمية في أرجازات كاتين داس يدروت نمسان أو توك تيمسان ذاكرة جاتشي غمضن نيا التخصصات يتياو الساني سيسنغ الفقه د الحديث د التفسير د الأدب ذكرى جاتي مسان لي تياو السان هاكودن إضيد توك تيمارات نيا د المؤلفات اللي نصدرانيني ماس ديسكانا 41 ومرا غمايات كلوني مساني سنا إحرجيس مؤلفات حوالي 41 مؤلف في هذه الاهتمامات المذكورة. الحسن اليوسي خلال هذه المدة من السنين يعني 62 سنة حسن اليوسي غسي زياد كله نكراضي دا 20 سن نسكواس يفاس هريا تام كارديت نسوينغم نعد مكتبة فكرية اليوسي كرا قاتو مسان تازوري كله تنت دنتان دارس يود الليس التفسير اللي نداس ولاد الليس نغ المنطق زوند نفائس الدرة في حوائش المختصر زولا أدليسن القول الفصل في تميز الخاص عن الفصل إلين ولا كرايد الليسن التصوف زوند أدليس ليسين تيوسان مشرب العام والخاص من كلمة الإخلاص إلين دارس ولا كرايد الليسن الأصول زوند البذور اللوامع في شرح الجوامع لأبي السبكي إلي دارس ولا العقيدة الكبرى للإمام السنوسي إلي دارس ما يزنغ الأدب زنزاد الليسن ظهر الأكم في المثال والحكم إلي دارس يود الليسن الفارسة دنتاني رواسي دليسن السيرة الذاتية أدليس ليغيوفا يرى في خفنز الشيوخ لتي الصغرانين ماشا دليسات زنزي دليس لي كل يرى اليوسي ناقص نقيس كرانت غوسيوين غيسي قرا بنفسه وبشيوخه، ولكن هذا الكتاب كغيره من كتب اليوسي لم يتم، ولكن بقي يعني مبثورا دون نهاية. العالم سيدي الحسن بن مسعود اليوسي رجل يعني أحمد سان سيدي الحسن بن مسعود اليوسي أرجاز لي فنتي غوسي وين سياو مانين غوساتو مراوتسا إلين دارس يدروت نكوتنين إلين دارس كرا الفتاوي لين صدراني ما تيسكانت غارتينس بنتي كوتنت إلين تولا غيد لي سنينس. وهي كثيرة مبثوثة في كتبه. الأمور التي اهتم بها أبو علي الحسن بن مسعود اليوسي قضية الإفتاء، حيث تيغوسي وين لي تيسياو ما أبو علي الحسن بن مسعود اليوسي تلغى الإفتاء تيزيد لي غيفتاء توك تغوسي وين توك تلغاتين إلين دارت توك غمايز ديال الموتون غمايز ديال المايا نوازل سيدي الحسن اليوسي تشي دارت ولاية الفتوى غمايز ديال تازا غيتن العرايش نغد نازلات العرايش هي الفتوى اللي سوان في الحكم الذكر غتمزكيت إلين تولاتو قلت الفتاوي غمايز ديال المسائل اليوسي ذكراني تيمراروتين نغد الأجوبة اللي غيرور اليوسي يتوقت المسائل ديات فتوى غمايز ديال العكاكيزة تقنت كرانت غاوسيوي اللي سيسياو هما اليوسي جولا ما يزلين النصيحة زعما منك سيز دار أفغانا أمسان يغيب زاغ ما يزلين يخفنس خصوصية زاد غار اللي غادي ينكر يغوركيس باش هيا فيفك النصيحة يتوق تيم حضرن توق تيم مسان اللي راني ندلك من يسكفى المقرنين ومسان الثانيين السوتلي تعربت لا يعتبر الرجل عالما إلا إذا حصل على الأسس الضرورية التي تكون العالم فعلا وليس ادعاء
هي حسن التوجيه والاجتهاد في التحصيل واغتنام الوقت منذ نعومة أظفار الإنسان. ثانيا، الاعتزال عن الملهيات والمعيقات وعن الناس عموما إلا إذا ادعت الضرورة إلى ذلك. ثم الصبر على حبس النفس في طلب العلم. زمايات كلهم كلي سيدنا نتان عرفتي تخصو الصبر في درس دلقلتي دلقلتو منسو الصبر في ما يزلي الجو الصيف ولا تقرس. عصره كان عصرا مضطربا، جاء في وقت تيزين سنتان كانت كاع تيزي هرشن مزوين يشكاد غيا تيزي لي تستنت مازيرتنخ توك تيمسيرين ارقيس نتنبدر تيزي لي غيموت احمد المنصور السعدي سلمسي بتنت ماضونت لي عمان غس مازيرت يقا احمد المنصور يا نغويد موتنين سلمسي بتنت ماضونت تيزي لي غيموت ولا تيوم لا سايفو بالطو دنس المزدا كرمايات يشقا يسس والوقت ماش اليوسي يفلياو دريز داري لاواتي كنز مقارتا مازيتنا غتي زيان سنتوك تيم زواين. بصمة قوية في هذا العصر رغم ما شهده من اضطراب. لم يكن للعرب فقط ورزغاري عرب ند المغاربة دايرة الإقبال في الإمام اليوسي ماس ولاية الغرب يسوسمت الناس وين من ورقازات الدراسة التحليل درانيني ماز المستشرق جاك بيير إيكان غويت سكنيناس الدراسة في الإمام اليوسي ديك غدار سنيان غنموذج يوم سوينغ ما مغربي غوساتو مراود ميلادية. خصوصية اليوسي في فكره وعلمه غما يسلاحيان اليوسي غوسوين منس زوما السنس ديسني كاري حدو داري السنسالي سيقا مزيغ نتمايا يوجاتي لكم تيسكفا المقرنين غوال نيماسان نتاورايا دريسي كاع مزيغ دلاصن نسا مزيغ جورا فلاسي سوال ابلاغ فلاس بزيزنا فلاسي سوال ديوسي كاع مزيغ زار بزايت تسماغ في زوران نسا مزيغ زمايا زاغ زيوي الحرشان لي سيتيا وسان زما داخل زلين اليوسي هاكودان كاتنكود الناس غليني زمن تقبيل تنس تزولي زيزا ما يسكار اريد فا تقبيل تنس فزاي فا سيمي زرياضن ازران سيون ياضن دي كاتني سنبارا غوم زروي دي عزو دا سام زروي نتمازيرت سلاحيانا وكا مزروي نوساتو مراوتسا لي غنصدار انيني ماس ديوسي ولا يفاتاد مزين ولا تاد مقورن غما يزلينا مزروي فاتاكيتي سنوبوش فاتزايا فتستيت بالتاريخ في زمانه خصوصا تاريخ القرن السابع عشر بحيث لا يترك صغيرة ولا كبيرة إلا ويعمق البحث فيها ويدقق فيها. بالإضافة إلى هذا العلم الذي تركه الإمام اليوسي رحمة الله عليه فإنه زان سمز ولايتو السناياز اللي في الإمام اليوسي الله يرحم ربي نصدراني نماز نتاني سمزي إمايان اسم داس التصوف جوف سنوسوين ما صوفي غير المغرب اليوسي الله يرحم ربي إكاتيني صداري قبل أسوين قمات اللي غنس نماز نتاني نكر زغيا دغارة من زاد اليوم نسمع حلان جيو من ولات السموق لا مالوغ نغد الرؤية الصالحة اليوم نستيري غيا تسقا ياضن إيكات ماز نتاني غتني كيمزي يفايز درتو قتيد ليس التصوف الإمام ابن الجوزي الله يرحم ربي ما يدلي غرا إغاما وقايونز اللي غير داس الزاوية الناصرية تامكروت يا في الإمام الشيخ الزاويتاد الشيخ قال متصوف إكاتنا قايو الإمام اليوسي إصداري قبل سوين قمات ما يلي توجانا يا مز التصوف غدار الشيخاد غزاوية يان زما دار سمايان أدغار الناس يتزا أرقيسي في السر غالي غرا أرتيزي اللي عيورايات لوصيتي تاروانز اللي غتنيو الصامز دي سني خصاد سكانيات الزاوية أشكون تاني غير داساس كيوين تيغرمت نصفرو يكاوركيس سكركيسيات الزاويت ما غاشان مدن داركيس أقران مدن يا رايات لوصيتي تاروانز يوصاد نفدات ماغنا جاج الزاويات داز ماغنا بسر نتوسنا داز ماغنا بزايلي ما تشان مدنا الزاوية ما تكولون زدرانيني ما زديتيكش مغتيري دزانانيت نمدنا الزاويات باش بدي عمو الخير على المريض محبة واستقبال الناس في هذه الزاوية ليعم خيرها على المغرب. إذن كل هذه النقط تعتبر من بين النقط الاستراتيجية في إزنيكنات كله كانت غيرتي غاوسي وين تي استراتيجيين غوسوين قمليوسي اللي يوسن غوسيري ونوداسين نيماسان إماسان اللي غرانين غتوسنا الموتونس دي دريس نينس زما كله لي أخي في الغوكوس
اللي كانوا كوس المغرب غوساتو مراوتسا وكوس اللي يمكن نحتاج جاتو لا تنغر اشكوي قاسو لا عريم اللي يحتاج جانا زديد اللي يحتاج جا السيغري اللي يحتاج ولا الاس بكرا ويحتاج إلى التدقيق وإلى التمحيص وإلى المراجعة. هذا التراث الذي تركه الإمام اليوسي رحمة الله عليه أقبل عليه القدماء كما أقبل عليه وكساد اللي يخيف الامام اليوسي الله يرحم ربي لانه كاني مزوره تقول لي اختي الدرنين فدات صغر ارسني وفسرنس دات صغر مدنا ديال السن وكساد غما يزلين مايا اصدار المجلس العلمي المحلي يتغرط نصفرو اصدار يسكر كوز توال يا المقاري الامام اليوسي اللي ميقاس وساغ الملتقى العلمي لابي علي الحسن اليوسي زمايا ديتيو في سارغ يا ودليس ولا كرانتي مسمونين قرتي زيد طايا ارس كانت كاين الموكار نذكر الندوات كان المحاضرات في الامام اليوسي الله يرحم ربي فدات سلك من الصغور الناس وين كمنو ركازاز زعما كله يسكر. هذا الرجل في سنواته الطويلة تمكن فعلا اركازاز غير زكوا سنين غزيفنين يوجد اخي في يوكوس باه مقرن اللي بدا يدرنا قراتنا اللي درنا ولا عطي زياد يقران سلاحيانا وغير مسان دي مسوين كيمن المغرب ولا المشرق جولا عطي ميزان اوروبا يعني انت فاتوك تي مسوين كيمن توك تي مسان سلاحيانا وكي مسان تصوف دي مسان نسوينكم اللي دي المساو مانين سوكوس اليوسي اللي كانوا كوس باري السوهمان ديك يوم مسان اللي غلان توك تغاوسي وين السوهمانين اللي سولي احتاجان توك تيسنو بوشن جتوك تنطيغري من الذخائر ومن التراث الذي لا زال في حاجة إلى المزيد من البحث والدراسة. استمعت ما أجدودي عزان غي كذا الحسن اليوسي غتو درتنس دغاي اللي فكا ستورينس التمارة اللي ذيكا في تغري زغم الزينس غير السجل ماسا درعا دسوس سمراكش أرفاس التميتار اللي قيسفلن أي توافو الكي اللي خيقا باباس دي قرامن السادات اللي مي يتكايس مدار نسن غاي اللي مالن يساستفكاتو السنة التصوف كيان أي اللي اختفل تيميتار اختيران سدوسوين قمنس دغيكاد أي جواقاق نايت يوسي اخترقازتنس اللي غيوراتي براتين يباب نتنباط نتيزيان السلطان مولاي اسماعيل دغيكاد ادقان تميتار اللي في الاختاسوتين اللي تضفرني سيد ليسننس سلاوان تاك ادليس المحاضرات اكوناج غفرة ارتيكل تياضنين دواوريك ياضنين غيمسكيرن نمزروي